تعلم طريقة إصلاح الأجهزة بنفسك. تقدر تتعلم طريقة إصلاح الماك، الديسكتوب، الآيبادات، الآيفون، أجهزة الألعاب، الكاميرات، حتى السيارات والآيفونات وكل شيء. لو اخترت الأجهزة بيعطيك الآيفون، أندرويد، ويندوز، كذلك بلاك بيري وأجهزة كثيرة. كذلك حتى أجهزة اللابتوب بيعطيك شركات كثيرة لطريقة إصلاحها. وبالتوفيق. للمعلومية هذا هو الرابط، والآن بنزله لكم هنا إذا ما وضح معكم أبي أنزله لكم هنا. بالتوفيق.